بسم الله الرحمن الرحيم. معكم مالك شحادة من قناة Very Simple Tech. في هذا الفيديو راح نوضح مفهوم بسيط كيف ننشئ الصفحة في مايكروسوفت دوت نت MVC بالمقارنة مع الويب فورمز، ونشوف الفرق بيناتهم بشكل مبسط. التفصيل والنظري والعملي إن شاء الله في الفيديوهات اللاحقة في هذه القائمة. عندنا already web form project. خلينا نضيف صفحة جديدة فيه new items. خلينا نسمي الصفحة news مثلا news.spx. زي ما انتم بتعرفوا في الويب فورم في عنا صفحة اسمها news.spx، وهي عبارة عن ملف الاكستنشن تبعه .cs أو حسب لغة البرمجة، أو ممكن تكون b.net. لو بدنا نمشي ونخلق بروجكت جديد MVC بروجكت ونعمل صفحة فيها نيوز مثلا، نضيف بروجكت جديد في MVC. نختار من التمبلت اللي عندنا MVC. طبعا احنا 4.5 فريم ورك مع MVC 5. نوع authentication ما بدنا يضيف لنا الكلاسات الخاصة في authentication، راح نطلعه إن شاء الله في فيديوهات لاحقة. لاحظ عندنا هنا في MVC project في عندنا فولدرات جديدة ما كانت معهودة في الويب فورم. في عندنا controllers، في عندنا scripts، في عندنا views folders. راح نتطرق لكل الستراكشر هذا إن شاء الله بالتفصيل في الفيديوهات اللاحقة. بداية خلينا نتفق مجازا إنه إحنا عشان ننشئ صفحة جديدة لازم نروح على الفولدر اسمه controller، هو فولدر عادي، ونضيف فيه controller empty ونسميه عنا news. نلاحظ إنه عنا كلمة الاسم الكنترولر بنتهي في كنترولر. عنا نيوز كنترولر بنضيف كلمة الكنترولر هاي must في MVC. نلاحظ انه بورد من already class موجود في MVC framework اسمه كنترولر، في له خصائص معينة نتطرق لها فيما بعد في التفصيل. عشان ننشئ الصفحة في MVC ما في عنا زي ASP.NET Web Forms Physical Page. في عنا فقط عبارة عن كلاس بورث من كنترولر، اسم تبعه مكون من قسمين. القسم الأول اسم الكلاس، والثاني كلمة كنترولر keyword. أي صفحة بدنا ننشئها لازم تكون جوات هذا الكنترولر عبارة عن public method تسمى في MVC action method. في عنا هنا method اسمها index. في عنا هنا view. بداية راح أحط اليوزر اسم الكنترولر في URL يتبعه باكسلاش اسم الميثود. لو عملنا run هنا خلينا نغيرها، نضيف مثلا ترجعنا string مبدئيا، نضيف news page. اوكي نعمل run. حتى نوصل لصفحة النيوز عنا لازم نحط اسم الكنترولر اللي هو نيوز بدون مقطع الكنترولر، ثم اسم الميثود. اوكي نحط عنا نيوز، هذا اسم الميثود هي index. صار عنا الاندكس هي عبارة عن ميثود، هي قامت في مقام البيج في ASP.NET Web Forms. الويب فورمز احنا لازم نعطيه physical address لبيج. اوكي حتى وصلنا للنيوز كتبنا اسم صفحة في ASP.NET Web Form اللي هي عنا نيوز، لكن لما نقارنها في MVC لازم نحط اسم الكنترولر بعدها اسم الأكشن ميثود. يعني لازم يكون اسم الكنترولر name without كلمة controller، بعدها اسم الأكشن method.
لو رجعنا ل MVC لاحظ عندنا هنا رجعنا string. إذا بدنا إحنا نرجع صفحة HTML بكل بساطة بنرجعه له، رجعنا type من جديد من نوع إشي اسمه action method action result. هنا ما بنحكي له رجعنا view. أوكي، لأن إيش اللي راح يصير؟ راح يصير عندنا إنه راح نحط يجي اسم الكنترولر. اوكي اوريدي موجود، راح يدخل راح يبحث عن اسم الموديل اللي هي اندكس، والاندكس راح ترجع لنا فيو. من وين راح تجيب لي فيوز؟ اذا في ببحث هنا عندنا بنلاحظ انه في عندنا فولدر جديد اسمه فيوز. في هذا الفيوز مقابل كل كنترولر نقوم بإيجاده راح يعملنا فولدر جديد باسم هذا الكنترولر، حط الفيوز الخاصة فيه. حاليا ما في عندنا فيو خاصة في الاندكس، نعمل له رايت كليك نقول له اد فيو، راح يقترح علينا يكون نفس الاسم. نحكي له اوكي. اذا بدنا احنا نختار الماستر بيج نحط لك فيها فيما بعد، ممكن نختارها من الشيرد نفس الماستر بيج layout underscore مقابلها الماستر بيج في ASP.NET Web Forms. اوكي، ضاف عنا هنا صفحة اسمها index.cs.html جوا نيوز فولدر. نلاحظ انه الاكستنشن تبعها ببلش CS كنا نستخدم C# أو VB إذا كنا نستخدم VB.html. حنشيل هذا مؤقتا، خلينا نطلق عليه اسم news page. نعمل run مرة تانية، راح نكتب اسم الكنترولر بعدها اسم الميثود، راح يجي على view رجعنا لفيو. على هذا بنلاحظ كيف راح رجعنا لفيو. راح يعتمد بداية انه اسم الفيو تبعته اذا احنا ما اعطيناها الاسم محددين راح يفترض انه اسمها مطابق لاسم الميثود، فراح يجي يدور في الفيوز على اسم على فولدر مطابق لاسم الكنترولر، من ثم راح يبحث لنا على صفحة .html مطابقة لنفس الاسم تبع الميثود. اوكي، راح نكتب اسم الكنترولر نيوز، اسم الميثود اللي جوات الكلاس نيوز اللي بتأثر أشهر على صفحة النيوز هي اسمها اندكس. لاحظ جابلنا الاندكس فيو. هذا بكل بساطة لحد الآن مفهوم الكنترول، مفهوم إنشاء صفحة في ال ASP.NET Web Form في ال MVC. نتذكر مرة تانية إنه في الويب فورم في عنا physical page عبارة عن فايل extension ASPX، لكن في ال MVC بنروح على فولدر اسمه كنترولر، عبارة عن فولدر عادي مسمى كنترولر من أجل تنظيم الملفات ووضع كل الكنترولرز في فولدر معين. بعد ذلك إذا كان عندنا تيبل كاستمرز بننشئ كنترولر اسمه كاستمرز، كان تيبل ثاني اسمه امبلويز، كنترولر ثاني اسمه امبلويز. بعديها إذا كان عندنا مثلا زي هنا عندنا تيبل بالداتابيز مثلا اسمه نيوز، بدنا نعمل استعراض للنيوز بنسميه اندكس او نيوز ليست. بدنا نعمل edit مثلا نفس الاشي بنيجي بنعمل هنا صفحة نسميها edit، رح ندخلها عن طريق نكتب في اليو ار ال نيوز /edit، وراح نضيف فيو جديدة. راح اضيف لنا هنا بعد ما نضيف فيو جديدة راح اضيف لنا جوا نيوز اسم الفيو اذا ما اعطيناه اياه، راح يعمل له default by default نفس اسم الميثود. رايت كليك كمان فيو، احكي له edit. اوكي، نلاحظ هنا شأننا view by default باسم الاكشن ميثود اسمها edit. اوكي، لو بدنا صفحة مثلا delete ننشئ view by default نفس النيم تبع الاكشن ميثود، نعمل run.
هنا اجينا على صفحة الديليت. لما نروح على صفحة الإيديت كي نرجع على صفحة النيوز ليست. طبعا هاي اسم الميثود، تقدر تسموا اسم الصفحة اللي بدكم إياها. هاي ببساطة مفهوم الصفحة في MVC. طبعا في تفاصيل كتيرة، أنواع الفيوز، أنواع الأكشن ميثود، رح نتطرقها في الفيديوهات القادمة. تابعونا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.